وهو الاخ محمد معنا. بخير ربي والحباب، تحياتي لهم كاملين. ومحمد راه مولع معنا تا هو، اللهم يسر لك كبر به. البيضة هي راه ولات الحمد لله بصحة جيدة من بعد ما عطاونا الاخوان باش يعني باش نطريطيوها. ها هي اللهم بارك. حاولوا نولعوكم. اللهم بارك. كما قلت لكم راه كاين جوج ديال الكوبلات، راه cadeau من نصيب ديال شي واحد. كوبله غنعطيها لشخص وكوبله غنعطيها لشخص ان شاء الله. تحياتي لكم وتحية. السلام عليكم، كي دايرين الاخوان؟ كلشي مزيان؟ صحتكم على خير؟ انا فرحان اليوم وحق الله ما كداتنا فرحه الاخوان. ودابا نقول لكم علاش فرحان وشنو اخر. تحياتي لكم بزاف وتحية للدراري اللي بارطاجيو معايا يعني المعلومات على الدواء وعلى كيفاش نطريطيو الحمام ديالنا. تنشكركم بزاف بزاف بزاف، شكرا لكم بزاف وحق الله. وكاينين معنا جوج ديال الكوبلات الاخوان، غادي يكونوا cadeau لواحد من الاخوان ديالنا اللي متبعينا. وتنشكركم على les commentaires بزاف، وراه كنجاوب كلشي الدراري، حتى واحد ما كنخليه. تحياتي لكم وشكرا لكم بزاف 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 وحق الله. بقوة ما كنت تلفت وهادي شديت مع واحد جوج ديال الاخوان، اللي عطاوني واحد يعني الوصفة سحريه الحمد لله. داكشي بجد الله يعني ربي والكمال لله. حنا درنا داكشي اللي قالوا لنا دوك الجوج دراري وتوكلنا على الله وكل شيء ولا مزيان الحمد لله. بقاو معايا الدراري، تحياتي لكم اخوان. من بعد ما كنا كنعانيو، اول حاجة اللي غنوريكم هو ها انتم شوفوا البزقه اللي كانت خضراء، شوفوا كي ولات الحمد لله. حنا يعني بحال كنقولوا تشافاو. شنو اخر؟ الانثى ها هي اللهم بارك، كتسلم عليكم بزاف بزاف بزاف. بوغوسا هانا الاخوان باش تبان لكم مزيان. ها هي راه ولات الحمد لله بصحة جيدة من بعد ما عطاونا الاخوان باش يعني باش نطريطيوها. ها هي اللهم بارك. ذكرت سيبيانوس حتى هو راه تقريبا رجع للبساله اللي كان فيها الحمد لله الحمد لله. هذا من فضل ربي والله. الدراري لا زعما علاش هاد الانثى هادي زعما بقى فيا الحال وهادي وتعصبت وديرونجيت ملي كانت مرضات ليا، حيت عندي ولادها، عندي شي 6 ديال الصنابر ولادها، وكما تنقولوا هي اللي اصلت منا اكثريا. واخا عندي الانثى الاخرى الصفراء، ولكن هذه اللي كانت شوية يعني خدمنا بها بزاف. وكما تنقولوا من تتبقى عندك الشجرة يعني واخا تبقى عندي ما نفرخش منها، يعني عندي الوليدات باش نخدم. غير من كتبقى يعني تيدخل معاك شي مولو، هذه الام ديال هذه البنت كتكون واحد الولاعه في شكال الدراري. وشكرا بزاف، ديما كنشكر الدراري اللي بارطاجيو معنا المعلومات وبقاو معنا اليوم. عندنا شوية الاشغال، غنبدلوا السقف الاخوان، ها انتم لا لاحظتوا. بقاو معنا الاخوان اليوم بهاد الفرحة يعني اللي تشافوا لنا الحميمات الحمد لله نقزناها. وغنحاولوا اليوم واخا السيمانة كاملة تمارا نحاولوا نبدلوا هاد السقيفه هذه المبرمجه شوية. وهو الاخ محمد معنا. بخير ربي والحباب، تحياتي لهم كاملين. ومحمد راه مولع معنا تا هو، اللهم يسر لك كبر بك. وبقاو معنا الاخوان ديما النشاط، ديما عايشين غاية غاية. الله يسهل عليك، تحياتي لك والله. شكرا بزاف الاخوان، تنعاود نشكر الدراري اللي بارطاجيو معنا الادوية، شكرا بزاف. وانا معكم الاخوان. الاخوان الحالة كي دايرة، درنا هذيك الطلاكيس الدراري، ها هي نوريها لكم، ولقينا فيها باللي كاين فار، وذاك الفار تيديرونجي لنا الولاعه. ها هي هادي، ها ولا شفتوا ال trou ديالو هنا، ما عرفتش كيبان ولا لا. يعني هاد الطلاكيت الصفراء دخلينا ما بين هاد الفرشي هذا وداك الفرشي ديالو، ملي كيبقى يحفر ولد الحرام كيبقى يطيح لنا داكشي وسط الوكالات وسط الرابات. ها هما انتم الفرشي، ما عرفتش كيبان لكم ولا لا، خليكم معايا. ها انتم الاخوان شو ها هو الفرشي ديالو، ها هو كامل هذا هنايا، كيبقى يطيح لنا وسط الوكالات وسط الرابات. ها انتم لاحظوا معايا ليه، شو ها هو ديرونجاني. غنحاول ندير يعني السجنه كاملة ديماتيت. ها انتم الحالة ديالها، بقاو معنا تشوفوا ال résultat ديالها. وحنا الاخوان نوريكم هذا المنظر هذا بانورامي ريو دي جانيرو. هلا تحياتي للاخوان كاملين. وحنا مولعين اخي، ها هي السقيفه، وان شاء الله كلشي غيكون على خير وبخير. غنقدو داكشي ناضي الاخوان، اللهم بارك وزيد في ذلك. بقاو مع هذا المناظر هذا. انا شحال ما جبدنا شحال ما كنلقاو. هذه هي الدلاكيت اللي قلت لكم الاخوان. هانتوما فيها الفرشي هنايا، وهنايا القصدير، هو داخل ما بين هذا القصدير والقصدير في ذاك الفرشي. وحنا مع حروبات. اما الضحايا الاخوان، نعم ما درنا لهم الدواء، مبغيناش نجيو نحيدو بقاو يهربوا. هما راه باقي مازال. انا الاخوان هنايا كيكونوا العشاش ديالو، شو كيبقى يكون الريح كيطيح ليا هادشي وسط السجنه. هادو من الاسباب اللي كيمرضوا الحمام الاخوان. وحنا مع مو كيف ديما حروبات. تحياتي. انا الاخوان ديالي بعد المعاناة راه حنا بزايد ديال التبقيشه اللي كانت هنا. راه كيجي داكشي من الفوق. انا الاخوان السجينه كيجات من الداخل ارضيه. هذا الفرشي هو اللي كان تيحمق عليك، ولكن دابا الحمد لله. انا الاخوان كي جات عندنا دوك فجيوات، غنسدو وحده ونخليو وحده باش تقششنا مفوه ان شاء الله. انا الاخوان هادي راه درتها غير باش نرونفورسي هادو شويه. الاخ محمد راه باقي كيلوح يجي. تحياتي خوتي. العز خويا محمد. العز. ومن بعد ندوزو واحد نطوي الزوي والسطح والسجينه وكذا داكشي تقاد ان شاء الله. ها العز. وهنايا هاد ال grillage هذا راه غنحاول نديرو كامل gazon بحال هكا ان شاء الله. اجي داكشي زويون ان شاء الله، نستيكاو شويه على ال loft. ها هما الاخوان ذكر العجيب راه الوليد ديالو حداه. اللهم يسر. بقاو معنا الاخوان. باقا البالة باش السطح كيدير. كلشي غيتلاح الاخوان، كلشي غيتلاح. اللوح هذا عاود ربع. صافي اللوح وحيد عليه. عاود ربع. المهم الاخوان راه شنو نقول لك، عرقنا ديالو بصح، ضربنا التماره ديالو بصح. حاجه اخرى باقي لنا واحد التعديلات اللي ما هما نحاولوا نصبغوا هاد البيبان هادو في لون، ونصبغوا هادو في لون، ونحاولوا حتى ال plafond نحاولوا نديروا ليه شي لون زويون. حتى تقولوا لنا شي لوين اللي غيتناسق مع البيبان، نديروا اللون هنايا مع هنايا، شي لون اللي زوين الاخوان. حتى هادو تما يتصبغوا البيبان هادو. هذا ما كان تولاو معايا في ها هو الابن ديالو غاست ما يعاودش ما يعاودش. انا الاخوان ها هو الاب والابن غيطيفوا. لا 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 باك سخاط الاخر. طلع بلاصتك. اخت ديالو هي. كحلوشه نصاصيه حتى هي. ها هي. حاولوا تولوا شويه الاخوان، بقاو معايا. هانتوما الاخوان بحال هكا السلمه، ها بحال هكا كنلقى بهاد المرج ملي كيكون الريح كنلقاه عامر بالفرشي، وهذا من الاسباب اللي كيمرضوا لك الحمام. تولى خفيفه الاخوان، وتشد فيا اخت ديابلو. اللهم بارك. هادو ديال السما الاخوان، هادو بياسات ديال السماوي. كاينه هاد الزريقه حتى هي انثى. اللهم بارك. هادو راه بجوج متشاوي الاخوان، هادو ديال السما بجوج. اللهم بارك. هادي راه الانثى حتى هي هاد البيضه هادي، هادي الاخت ديال الكحله حتى هي. اللهم بارك. السما راهي مبرزطه شويه. هادو ثلاثه بهم اناث ديال السما. اللهم بارك. هذا ذكر تا هو، اللهم بارك، شنيبير 2025، باقي ما واجدش. هذاك راه قاطيطانو ماشي نصاصي. خو هذا من بواه، هاد الحمر هادو بجوج ذكوره من الاب. حاولوا نولعوكم. اللهم بارك. البيضة حمامة الزرقاء. كلهم هادو اللهم بارك، راه من اللي كيبانوا ليا الدراري في السماء، اللهم بارك. مشى هذا البطل الصغير، بطل من ابطال السجنة. هذا راه خوه الكبير، راهو هذا عنده شي 5 شهور بحال هكاك، هذا عنده 3 شهور شي حاجة. شنيبيرة ديال السيفيانوس راهي نحل على الاخوان باش هاهي تخرج. ها هو الاخ ديال هذا، راه خوها. هادو راه زايدين عندي الاخوة، راه البكادريس ديالي كلشي ذكر اللهم بارك في السماء. باقيين شنابر هادو. هاي شنيبيرة السيديانوس، شنيبيرة السيديانوس. انا الاخوان تذكير هذا الحمر ديال القطيطان، سوا نحاولوا نطلقوه. اول واحد يتحط في السقيفه، ها هو مشى. كاين شي طيران الاخوان، اللهم بارك اللهم يسر. تحياتي الاخوان بعد النهار الشاق وحق الله، 5 السوايع ولا 4 السوايع، المهم دور شي 4:30 العشية ولا 5. والله الا باقيين معرقان، باقي مربز، ومازال لينا تسياق السطاح، مازال لينا شحال من حاجة، حيت الشرابات عاوتاني كاملين الوكالات نغسلهم من داك العالم كامل. ما طريطيتهمش البارح بالليل، غنطريطيهم دابا ان شاء الله، نعطيهم ال traitement ديالهم. وتحياتي لكم الخوت، ولا كاين شي اضافه شي حاجة خوتي قولوها لي، شي حاجة ماشي هي هذيك، ولعونا معاكم افكار جديدة، شي لعيبات جداد. وكما قلت لكم راه كاين جوج ديال الكوبلات، راه cadeau من نصيب ديال شي واحد، كوبلا غنعطيها لشخص وكوبلا غنعطيها لشخص ان شاء الله. تحياتي لكم وتحية لاي واحد ما تيعرفناش وتابونا معانا، وراه كاع الدراري اللي تيصيفطوا لي في واتساب راه كنجاوب كلشي الاخوان. تحياتي لكم ومرحبا بيا عندكم، وكنتمنى ما نكونش ثقيل على قلبكم الاخوان، اللهم بارك. راه كاين غير الخير ان شاء الله مع خوتي. تحياتي لكم، شكرا بزاف بزاف.